اختيار أسوأ إطلالات بهذا الفيديو من قبل الجمهور. أول وحدة اختاروها كأسوأ إطلالة هي رفا النشمي بسبب أنه هي الفستان أبد ملايك ويا جسمها. ثاني وحدة أسماء قاسم اللي هي راعية برونزية للمهرجان. وثالث وحدة كانت آسيا كمال، قالوا أنه فستانها كلش قديم. وبعدها نور الماجد اختاروها بأبشع إطلالة على الإطلاق. وبعدها تشوفون قدامكم الإطلالة هاي الست نور، همين اختاروها من أبشع الإطلالات. وداليا طه اختاروا فستانها قالوا انه كلش ما له اي ملامح. وشيماء عماد زبير همين اختاروها من اسوأ الاطلالات بالمهرجان. وراغده خاتون كذلك من اسوأ الاطلالات بالمهرجان، فستانها كلش قديم. وجمانة قالوا فستان كلش ملايك ويا جسمها ومسمنها زياده. شروق كاتبين الاغلبيه انه السوت اللي لابسته كلش قديم وملايك للمهرجان. دزدمونة دائما فساتينها موديلاتها قديمه. وهنا الثلاثي عندنا كذلك اختاروهم الفساتين أبد ما متناسقة ويا جسمهم. وأخير وحدة ميس قمر، كل الناس مقتنعة فستانها وقالوا إنه فستان كلش قديم ودائما تحب إنه تبالغ بإطلالتها، الشعر والمكياج والفستان ما متوالمين أبد. هاي هي تعليقات الناس على السوشيال ميديا. انتم برأيكم من كانت أسوأ إطلالة؟ وأكيد انتظرونا بأفضل وأجمل إطلالة راح أنزلها بعد شوية لكم. أكيد تعليقاتكم تهمنا.